عليكم السلام. لا جات على خاطرك. مرحبا. شوف نجيك من الاخر، من قبيلة وانا تابعك وشفتك غادا direct خدامه ياك؟ خارجه من الخدمه. راه هادشي اللي عرفت والله العظيم، شفتك غادا direct نيشان لداركم، بنتي ليا تبارك الله بعقلاك وبنتي ليا زويونه. ربي واش يخليك. نقدر نتعرف عليك؟ لانني انا شوفي راه ما باغي نخرج معاك، ما باغي والو، نقدر نعرف دارك. بغيت نتعرف عليك، بغيتك للزواج الا كتاب خوك باقي. الزواج؟ اه. والله الا انا شحال وانا كنتسنى في هذه الفرصة ديال الزواج، ما نكذبش عليك ما عنديش الزهر. راه انا فت كاع السن ديال الزواج، باقا كاع ما تزوجت، صحاباتي كلهم تزوجوا الله يكمل عليهم. والله الا دابا مني قلتي الزواج نقدر نغامر معاك، ولكن الا كنتي غادا تفلى وداك الشيء ديال هنا وليه، لا ما اخويا خليني نكمل أختي راه طريقي. باش ما نكذبش عليك، راه من قبيلة وانا تابعك من قبيل والله العظيم، راه جاية شي نص ساعة وانت جاية في الطريق وحاضيك وقلت انا مسخط الوالدين من الصباح انا نقلب عليك انا وامك. شكون هو هذا؟ راه من الصباح هي تغوت، راه طايحة في الدار سفانه. شكون هو خويا؟ بلاتي. انت فين كتعرف هاد السيدة؟ هاد الدريه شاده. هادي راه اختي، راها مريضه، راها ربعينه. كيف كنعرفك؟ بلاتي بلاتي. وقفي ناقصك شي. بلاتي بلاتي. طلق لي يدي. هادي بلا ما- هادي ما خويا. باش قلتي لها تسبيغيها. انا بغيت كان كتاب لي الله ان شاء الله. ولاش كتشرح لي؟ انا ما كنعرفوش، كتعرفوا انت؟ اما خدامه الزواج الدريه راه اختي راها مريضه، راه كتبول لنا في الفراش في كتبول في الليل. الفراش؟ والوالدة مسكينه مريضه معاها. واش مصدق ولا انا ما كنعرفوش اخويا؟ اجي نهضر معاك، اجي نهضر معاك، راه قلت لك ما كنعرفوش.